السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم عبد الفتاح قبلي. اليوم إن شاء الله غنحاولوا نشوفوا لا بارتي الثانية في الدي اس سي بي سو ويندوز سيرفر 2012. مي في هاد لا فيديو غنحاولوا نشوفوا لا كونفيغوراسيون ديال ان سيرفور دي اس سي بي فيرسيون 6 c'est-à-dire IP فيرسيون 6. داكور دونك بلا ما نطول ما فيش بزاف ما يتقال. الحاجه الوحيده اللي بغيت ندير يعني باغ اكزومبل تيوريكمون هو اننا نديرو واحد تي رابيل على اشنو بغيت نقصد على كيفاش شنو هما لي تيب ديال اي بي في 6 ولا كيف بغيت نقول يعني جوج طرق باش كنوزعوا لي زادريس اي بي ستاتيك او بيان ديناميك. دونك اي بي في 6 شنو هما لي تيب ستاتيك شنو هما لي تيب ديناميك. داكور دونك اي بي في 6 IPv6 فيها دو تيب كما قلنا دونك اللي هي ستاتيك دايناميك. داكور دونك بالنسبة للستاتيك كاين دو ميثود مانيوال ولا UI 64. داكور دونك بالنسبة للستاتيك سوا مانيوالمون كنعطيو ادريس مانيوالمون هادي كاينة حتى في الاي بي في 4 UI 64 هنا واحد تيغي باش ما ننساش دونك UI 64 64. دونك هنايا ابارتيغ دو لادريس ماك كناخدو كتافيكتا من ابارتيغ دو لادريس ماك لا ماشين فيزيك كتافيكتا واحد لادريس اي بي. داكور بالنسبه للدايناميك دونك كاين سلاك ستيتس ليس لا ستيتس ستيتفول. داكور دونك هادو 3 ميثود وراهم ديجا كاينين في لا سي سي ان ا ديال لا سيرتيف ديال سيسكو. داكور دونك بالنسبه للناس ديال تيري راهم ديجا عارفينها ديجا شافوا دي اس سي بي في ان روتور سيسكو اي بي في 6 وشافوا سلاك وستيتليس وستاتفول. دونك ماشي الموضوع ديالنا اليوم غير باش نديرو ان رابيل بالنسبه لي تيب ديال لافيكتاسيون ديال لي زادريس اي بي في 6 اون جينيرال. داكور دونك هادشي اللي مهم في هاد لا بارتي تيوريك. دائما مولفنا انا كنديرو اون بارتي تيوريك بارتي براتيك دونك ضروري ما نديرو كيلكو شوز في البارتي تيوريك. دونك ندوز على بركه الله نفيرمي هاد الفيشيي ne pas enregistrer نحيد هاد الفيشيي دابا سوبريمي. دونك نمشي للتي اس سي بي دونك ديجا حنا مكريين دو بول في لا بارتي 1 بالنسبه ل اي بي في 4 دونك غنكريي ان بول في لا بارتي بالنسبه ل اي بي في 6. دونك اول حاجه قبل ما نكريي البول خصني نمشي نافيكتي اون ادريس اي بي ستاتيك مانيوالمون للسيرفر ديالي. دونك ميمكنش هاد السيرفر يكون دي اس سي بي هو مافيكتيش ليه اون ادريس اي بي. داكور دونك غنجي لهنايا لا كارت ريزو ديالي بروبريتي ديزاكتيفي بروتوكول اي بي في 4 باش ما يبرسنيش اكتيفي لو بروتوكول اي بي في 6. دونك هنا نحاول نعطي اون ادريس اي بي مانيوال باغ اكزومبل 2002 2.2.1 préfixe donc 64 الا كانت عندنا واحد الباسخيل نعطيوها دونك عفوا. دونك هنايا بالنسبه للدي ان اس راه ديجا كتلاحظوا 2.2.1 اللي هي لادريس دو بوكلاج ou bien l'adresse de loop back اللي هي 127.0.0.1 في الاي بي في 4 دونك هي هذه بالنسبه الاي بي في 6. دونك غنخليها باغ ديفو ندير اوكي. IP address non valide. اوكي دونك هنايا ما خصنيش ندير 2002 ندير 2001 ديزولي غلط. اوكي فعلا داكوغ دونك غنمشي لدي اس سي بي اي بي في 6
clic droit, dire nouvelle étendue, suivant. Donc هنا نعطي واحد الاسم par exemple نعطيو لان 3 description كما كانت suivant. donc هنايا البريفيكس دونك اللي هو 2001 دو بوان دو بوان. دونك ما نزيد حتى شي حاجه لان من بعد هو البارتي ماشين. دونك هنا البريفيرنس. دونك بالنسبه للبريفيرنس سيبوزون الا كان عندي بلوزيور سيرفور دي اس بي اي بي في 6. دونك هنا في هذا البريفيرنس شنو كيقصد لي به؟ شنو هو لو سيرفور اي بي في 6 دي اس بي اللي نتايا تخليه هو البروبريتير اللي يفرق اكبر عدد ديال لي زادريس. دونك هذاك البروبريتير الا بغيتي يكون واحد سيرفور دي اس بي اي بي في 6 هو البروبريتير اللي يفرق لنا واحد العدد كبير من لي زادريس اي بي في 6. دونك هنا هاد البريفيرنس تنعلي، يعني كنعطي باغ اكزومبل 10 ولا جو سي با 200 ولا ما عرفتش. داكوغ. دونك ملي كنعلي البريفيرنس سيتادير ان داك السيرفور هو البروبريتير هو اللي يفرق لي اكبر عدد ديال لي زادريس اي بي في 6. دونك انا عندي غير ماشين وحده دونك غنخليه باغ ديفو 0. داكوغ. سويفون. دونك هنا البلاج ديكسكلوز بلاج ا اكسكلور. دونك هنايا لي زادريس اللي ما يفرقش. دونك انا ما غندير والو هنايا. دونك هذا 201 2001 دو بوان دو بوان منين. دونك 2001 دو بوان دو بوان حتى دونك الديبي والفان اي بوي اجوتي في حالة كان عندي واحد بلاج دادريس اكسكلو. داكوغ. سويفون. دونك هنايا لا ديري دو باي او بيان باي ديتوندي. لاحظوا معايا انه كتلاحظوا هنايا ادريس نون تومبورير ودوري دو في فاليد. دونك شنو الفرق ما بيناتهم؟ كنشوفوا في دي اس بي اي بي في 4 كاين غير دوري دو في وحده واللي كتكون باغ ديفو 8 جور. 8 جور دونك هي اللي كاينه هنا، ولكن زدت هنا واحده اخرى واحد لا دوري دو في فاليد اللي هي دو 12 جور. بالنسبه للاولى لا دوري دو باي الاولى هو انه شحال د الوقت هاد لا ماشين تاخذ داك لادريس ومن بعد دير الغونوفلومون لذاك لادريس نيت. داكوغ. بالنسبه لا دوري دو في الثانيه كنقصدوا بها هو ان داك لادريس ما غتبقاش لداك لا ماشين نهائيا وغتشوف ان اوتر ادريس. داكوغ. ان اوتر ادريس اي بي في 6 بيان سور. سي كلير. دونك نعاود لا دوري الاولى هي 8 جور بور لو رونوفلومون ديال واحد لادريس اي بي في 6. 12 جور هو ان داك لادريس غتإليمينا لداك البوست ما غيبقاش ياخدها وغيشوف une autre adresse. C'est clair. Donc suivant. Donc هنا كيقول لي واش activer l'étendue bien sûr oui. Terminé. Voilà. هاد l'étendue ديالي بو d'adresse. Donc l'exclusion ما كايناش. réservation في حالة كنا باغيين نديرو une réservation bien sûr. نفس الميثود في la réservation يعني بغيت نريزيرفي واحد l'adresse نفيكسيها à partir de l'adresse MAC. هنا اوبسيون étendue bien sûr الا بغيت ناجوتي دي اوبسيون واحد اخرين بحال اللي كنا كنشوفو في اي بي في 4. دونك ندوزو نشوفو واش اون ماشين تقدر تاخد لنا اي بي يعني ادريس اي بي في 6. دونك ناخدو عندنا اون ماشين كليون اللي هي هادي. دونك نعطي مود باس. داكور. دونك ندخل لي بارامتر دي سي بي بي propriété. Donc, authentification. D'accord. Donc, on a désactivé IPv4, on a activé IPv6. Propriété. Donc, d'accord. Donc, opt-in IPv6 address automatically. D'accord. OK. Close. Donc, ندير واحد détail. Donc, مازال ما اختاريش une adresse IP. J'attends un peu de temps. نشوف واش ياخذ adresse IP ولا لا. غندير واحد المحاولة أنني غنديماغي لا كارت ريزو ديالي.
دونك ما خداش ان ادريس اي بي، دونك خصنا نعرفوا البروبليم فين كاين مزيان. دونك مهما كيوقعوا لنا هكا دي بروبليم دونك كنحتاجوهم بزاف انهم نديروا لو دياغنوستيك بروبليم. دونك دونك نحاول بعدا نعطي اون ادريس اي بي ستاتيك نشوف واش كاينه واحد لا كونيكتيفيتي بيان سور. .2 اوكي اوكي. دونك مكايناش كونيكتيفيتي، دونك هذا هو الاشكال. اوكي دونك خصنا نعرفو البروبليم فين كاين. دونك انا وقفت الفيديو باش نشوف المشكل فين كاين. دونك المشكل كان عندنا انه بالنسبه للريزو كونفيغوراسيون الريزو ديال لي ماشين انه كانوا اختلاف. هنايا في نيتورك ادابتر ندير انا الكوستوم ودير فيلان بالنسبه للسيرفر دير فيلان 8 هوست اونلي، وبالنسبه للكليون كنت داير كوستوم فيلان 1. دونك انا كاع خرجت من الكوستوم مشيت لان سيغمنت ودير افيكتيت لواحد اللان اللي هو لان 1. دونك لي دو سوا السيرفر سوا الكليون. دونك لاحظوا معايا راني شحال كندير البينغ وما بغاش يدوز عاد انتبهت لهاد القضيه. دونك حتى هو عطيتو لان 1 دونك ولاو في لو ميم ريزو. دونك هنايا ملي تندير ان بينغ دونك مازال مشكل ما بين لو كليون و لو سيرفور، ما بين السيرفور و الكليون ما كاينش مشكل. دونك لاحظ معايا ما بين السيرفور و الكليون ما كاينش مشكل. او دونك لي ريبونس هما ديجا نتابعو معانا راه حليت المشكل، ولكن دابا عاود رجعنا المشكل نيت. دونك ما فيها باس انا نعاود نشوفو فين كاين الاشكال. واخا دونك نرجع لهنايا بالنسبه للكونفيغوراسيون ديال الريزو. اوبس وي دونك لان 1 اوكي غيرت لا كونفيغوراسيون بلا ما نحس. دونك نعاود نتيستي لو بينغ. D'accord, ça marche maintenant. Donc, l'adresse statique اللي عطيت la machine client Windows 8. Donc, la réponse ça marche. Donc, غنشوف دابا بالنسبة للكليون واش كيبينغ على السيرفر. Donc, voilà, replay from 201 colon 1. Donc, 0 loss. Donc, كاينة connectivité. Donc, maintenant غنحاول انني نزول داك l'adresse statique. Administrateur passe. D'accord. Donc IPv6. Donc opt-in. Ok. Ok. Refresh. Donc voilà, tu as une adresse IPv6 كما كتلاحظوا 2001 3BD6 2.5 CFE C0D4 B687. Donc هذه هي l'adresse IP ديال لو سيرفور ديالنا ديال لو كليون ديزولي. دونك هذه هي l'adresse ديال لو كليون ديالنا اللي خداها ابارتير دو سيرفور DHCP. داكور دونك ديتاي فوالا هادشي اللي كاين. وما نساوش انه يبقى محتفظ باللينك لوكال ديالو. دونك واخا خدا اون ادريس قبل كان عنده غير لينك لوكال وما كانش عنده ادريس اي بي في 6. واخا ملي خدا ادريس اي بي في 6 بقات اللينك لوكال كاينه، وهي باش كيتكومونيكا او بيان هي اللي كتكون اول ما كيدير لا كومونيكاسيون مع السيرفور دي اس بي كيديرها باللينك لوكال. دونك الاف او 80 2.2 لو ريست. داكور دونك يحتاج لينك لوكال في لا كومونيكاسيون لو كليون
كليون دي HCP IPv6 مع ان سيرفور دي HCP IPv6 ماشي بحال IPv4 كيتكومونيكا بلادريس IP اللي هي 0.0.0.0. داكوغ بالنسبه ل IPv6 كيتكومونيكا باللينك لوكال مع لو سيرفور دي HCP IPv6. دونك هادشي اللي كاين بالنسبه لل HCP IPv6. نتمنى يكون لا فيديو عجبكم. دونك حاولنا نجمع ما بين une petite partie théorique مع une partie pratique. وبالصدفه طحنا في واحد البارتي ديال الترابل شوتينغ. دونك درنا ان دياغنوستيك اللي خلق لنا واحد البروبليم اللي هو بسيط ماشي شي بروبليم كبير. حاولنا نحلوه جميع حتى نتوما حيت كاين الناس واخا كتبع على فيديو كيخلق لهم بروبليم. دونك مزيان كيكون الفيديو اغلبيه الناس كيوجدوا فيديو وكيكونش فيه الاخطاء نهائيا. دونك انا كنتعمد انني ما نبريباريش الفيديو نحاول نبداه بحال اللي كنخدمو ازيرو. يعني الا خلق لي المشكل نشوفوه معاي ونديرو واحد الدياغنوستيك جميع. دونك نتمنى نكون كنت خفيف في هاد لا فيديو. ان شاء الله في لا فيديو الجايين يكون ما احسن. دونك نحاولوا نشوفوا الدي ان اس علاش لا نشوفوا الفيل اوفر. فيل اوفر ديال دي اس سي بي قبل ندوزو للدي ان اس نشوفوا الفيل اوفر ديال دي اس سي بي يعني كوتي سيكوريتي بيان سور. دونك ديما كناخذوا الحاجه تيوريك براتيك. ترابل شوتينغ سيكوريتي ضروري تا دومين سيكوريتي مهم تا هو بزاف. دونك بلا ما نطول عليكم الى الفيديو القادم ان شاء الله. علاش لا ما تنساوناش انكم تبارطاجيو الفيديو مع كاع الناس اللي كتعرفوهم في الدومين اي تي pour la préparation ديال لا سيرتيفيكا ام سي اس ا ولا جو سي با. دونك باش يستافدوا يعرفوا او ناس اللي هما في لو ديبي ولا ناس عاد كيتعلموا. دونك بارطاجيو ما امكن لا فيديو باش تعم كاع يعني الفيسبوك ولا جو سي با كاع لي جروب كاع هذا باش الناس تستافد اكثر فاكثر واللي تشجع اننا نديرو دي بروجي جدادين ان شاء الله. علاش لا. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.